السلام عليكم أعزائي. نبداو الفيديو ديالنا بالصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه. نتمنى هذا الفيديو يا ربي ينال إعجابكم. ما تنسونيش من أبوني وجيم وتبارطاجيو الفيديو مع الأهل والصحاب ديالكم. نبداو على بركة الله. عندنا رابعة ديال الشريحة كبيرة، رابعة ديال الثومة كبيرة، عندنا نصف لتر زيت الزيتون، عندنا الثومة مع الشريحة حلينا الشريحة ودرنا فيها الثومة، درنا كاسرولة ديال الماء حطيناها فوق النار، وضعنا فوق منها الشريحة والثومة. هادشي كيف قلت لكم. نكونوا ديك الساعة غسلنا الشريحة مزيان وحليناها وعمرناها بالثومة، ونحطوها فوق العافية، نديروها في كسكاس نحطوها فوق العافية ونغطيو عليها مزيان. من بعد ما طابت لينا الشريحة مع الثومة، غادي ناخدو طحان كهربائي وغنوضعو فيه الشريحة ديالنا. خصنا حتى تكون الشريحة طابت لينا مزيان هي والثومة، لان صدقوني دول البرد اللي عندهم الحساسية، اللي عندهم مرض الربو، اللي عندهم يعني كيف قال الله عز وجل في القرآن التين والزيتون. من بعد زدنا زيت الزيتون، زدنا زيت الزيتون على الخليط ديالنا وغادي نطحنوه مزيان. من بعد ما طحنا الخليط ديالنا مزيان، خدينا قنينه زجاجيه تكون مغسوله مزيان ومعقمه. راكم عرفتوا التعقيم ديالها. تاخذوا شي كاسرول اولا شي اناء ديال الحديد وكديروه فوق البوطه، كتشعلوا ليه العافيه وكتحطوا فيه ديك القريعه حتى كتعقب مزيان. من تعقمت لينا كنشفوها مزيان وكنديروا فيها الخليط يا ربي ديالنا، ونتمنى يا ربي الشفاء للجميع. ومن بعد مني درناها في القنينه ديالنا، كنغلقوا عليها باحكام، اما بابي الومنيوم او السلوفان، وكنشدوا عليها مزيان، نزيروا القفاله مزيان يعني الغلاقه ديالتها مزيان. كنكمدوها في البابي كويزين اولا في ورق المطبخ، وكنحتفظوا بها في مكان ما كيكونش فيه الاشعه لمده اسبوع. عاد نبداو نستهلكوا فيها، ونتمنى يا ربي الشفاء للجميع. وصلنا لنهايه الفيديو. نتمنى يا ربي هذا الفيديو يكون نال اعجابكم ونكون خفيفه الظل عليكم. ويا ربي نتمنى الشفاء للجميع. الى فيديو جديد ان شاء الله.